أهلا بكم متابعي تعلم قواعد اللغة الفرنسية في الدرس 50. هذا الدرس سيزودني بمجموعة من الظروف. نحن باللغة العربية ندعوه ظرف. هون عم يسموه preposition. هالبريبوزيسيون بيساعدني على تحديد الأزمنة. خلال حديثي عم بحكي أنا عن الحاضر ولا الماضي ولا المستقبل. كتير مهم هذا الدرس بالحديث وبفهم الكلام وفهم الجمل. فدرس اليوم حول preposition de temps مثل il y a منذ pendant لفترة لمدة depuis أيضا منذ. هلأ بنميز بيناتهم بين pendant بين depuis لفترة خلال dans بعد يعني بعد dans ما بتجي في وأنا بتجي بالزمن بتجي بمعنى للمستقبل. رح نشوف كيف. مثال il y a 2 ans يعني من سنتين pendant 2 ans فترة سنتين depuis 2 ans منذ سنتين dans 2 ans لبعد سنتين. انتبهنا شلون؟ رح نشوف هلا على كل كيف رح نميزها كمان استفدنا خلال الصورة والكلام والجمل ومن خلال الشروحات الجاية القادمة. عنا رجل il est parti ذهب il y a 2 jours من يومين غادر il y a 2 jours غادر منذ يومين. وسيصل il arrivera dans 2 jours سيصل بعد يومين. لاحظوا dans سيصل dans وغادر il y a. طيب لكن هو il a dormi pendant 4 heures هو ينام 4 ساعات. il a dormi أو بالطريق في خيمة ينام فيها 4 ساعات. il a dormi pendant 4 heures il marche depuis 2 heures ومشي من ساعتين. نام وانتهى خلص فيني 4 ساعات ومشي من ساعتين. حنشوف شو دلائل كل وحدة منهم. depuis الدبوي بتدل على durée depuis منذ durée qui continue يعني الزمن بس لساته مستمر، لذلك تستخدم depuis مع البريزون مع الحاضر. فبقول je suis professeur depuis 1995 يعني أنا أستاذ من عام 1995 وما زلت أستاذ حتى الآن وقت عم بتحدث. je travaille depuis 8 heures أنا عم بشتغل من 8 ساعات. depuis أنا عم بشتغل من 8 ساعات وما زلت. depuis من 8 ساعات إذا durée qui continue. أما pendant فهي durée finie et limitée هو عبارة عن زمن تم لفترة ولكن انتهى ومحدود. يعني والبوندون بتجي مع الباسي كومبوزي هذاك الدبوي بتجي مع البريزون. أما البوندون بتجي مع الباسي كومبوزي. شو بنقول؟ j'ai été secrétaire pendant 6 jours يعني ل6 أيام أنا كنت أنا ل6 أيام سكرتير وخلص انتهى. عملت سكرتير 6 أيام وانتهى. j'ai dormi pendant 4 heures نمت 4 ساعات خلصت. j'ai dormi pendant 4 heures. اللي بقول je travaille depuis 2 heures عم بشتغل صار لي من ساعتين ما بقول je travaille pour 2 heures non ما بستخدم pour. بقول j'ai dormi pendant 2 heures ما بقول j'ai dormi pour 2 heures. إذا فهمنا شو الفرق ما بين depuis وبين pendant. depuis ما زال الفعل قائم بيجي مع البريزون. بعد depuis بيجي الفعل بالبريزون. أما pendant بيجي بالباسي كومبوزي بعد الفعل لأنه durée وفيني وليميتي. طيب نشوف il y a un moment dans le passé
ما في مجال. il y a passé لذلك بيجي مع الباسي composé. j'ai passé le bac il y a 3 ans. J'ai passé le bac il y a 3 ans. Je suis arrivée il y a 10 jours. il y a 10 jours. يعني أنا وصلت صار هلا واصل 10 أيام 10 أيام واصل، وأنا حصلت على شهادة البكالوريا. يعني جي باسي قطعت البكالوريا، صار 3 سنوات اجتزت البكالوريا. لو باك البكالوريا الشهادة الثانوية باختصار باك. يعني أنا صار آخذ البكالوريا 3 سنوات إليا، وأنا جو سوي أريفي إليا دو جور، أنا وصلت من 10 أيام، فزمن ماضي مضى على البكالوريا إليا. أما دون مومون دون لو فوتور، وهي الزمن في المستقبل. بقول je passerai la licence dans 10 mois، يعني سوف أتجاوز، سوف أحصل هون passerai، سوف أحصل على الليسانس، على الشهادة بعد 6 شهور. je partirai dans 3 semaines، سأذهب بعد 3 أسابيع. بعد 3 أسابيع سأغادر. هون أنا صار أخذ البكالوريا، يعني حاصل جي باسي بمعنى حاصل، أمضيتها مريت فيها حصلت عليها، صارت 3 سنة. وسأحصل على الليسانس بعد 6 أشهر. فسأحصل بالضم، ووقت أنا خلصت بقول إليا، فالإليا بيجي مع الباسي والضم بيجي مع الفيتور. إذا شايفين عنا ما أحلاهم depuis présent بتدل على شيء بدأ بالماضي وما زال مستمر. pendant بدأ بلحظة من الماضي لكن انتهى. إليا انتهى خالص من زمان، عم بحكي عن شيء ماضي. donc بالفيتور. طيب الآن في الزمن كتير قصير. شوفوا شو بنقول. j'ai fait le voyage en 8 heures. en 8 heures يعني أنا عملت سافرت في 8 ساعات. في 8 ساعات. j'ai tout fini entre، وأنهيت كل شيء خلال 3 أيام. لفترات قصيرة، لفترات قصيرة ما فترات طويلة. في 8 ساعات، يعني سافرت 8 ساعات وانتهيت، خلصت كل شيء ب3 أيام. إذا بمعنى في تستخدم كثير، تستخدم للمكان، تستخدم للزمن. هون فيها دقة أكثر، بستخدم دوبوي ولا بوندون ولا إليا ولا دون. أما بالحديث العادي إذا فترة قصيرة بقول مومون، لحظة، في لحظة بقول مومون. طيب إذا هذا الدرس كثير مفيد، عم يعلمني على شيء جديد، معلومة جديدة عم يعطيني إياها. لميز بين preposition de temps وكل وحدة شو معناها. يعني هلا إذا صرت بسمع حدا عم يحكي دون معناتها future، depuis شيء ماضي وما زال مستمر، pendant انتهى بالماضي، وإليا ماضي أبعد. لا نشوف بيثبت لي هالمعلومة إذا شفنا الإكزرسيس. عندي compléter أكيد un verbe au présent et depuis مع présent. depuis و pendant مش هنميز بين الماضي والحاضر. الثلاثة مع الإليا والدبوي، كمان مع الإليا والدون، ماضي ومستقبل. وعندي الخمسة كومبليتي مع الكل. الستة كومبليتي ليبرمون افيك دوبوي وإليا ودون وكمان وأون. حاول حل التمارين، تتدرب. إذا ما تدربت ما بفهم اللي عم بحكيه. بده عدة تمارين ليدخل بالمفهوم. في فرق بين المعلومة وين إنك أنت معلومة تتعلمها، تفهمها، تحس فيها، تدخل
إدراكك، يعني تدرك الجملة وين كيف. فهذا عندي الإكزرسيس. معلش بده معلومة حتى تبقى بالراس، بدها خاصة اللغة هاي، بدها عدة محاولات نفهمها نعيدها، كل جملة تعطيني دلالتها. والإكزرسيس بحل لي التمارين للدرس 50 يلي هو بهامش درس 50، الحل 50 كوريج للدرس 50. في نهاية الدرس أتمنى لكم أسعد الأوقات، إلى اللقاء في الدرس القادم.